אני לא רואה שום דבר. למה? אתה רואה? לא, אני לא רואה. כן.
احمد احمد الو حل حل محمود حل بشرفك وهذا خليش واقف فوق عادي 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 بس هالشي عادي الكوتش تبعي طشك يلي ببالي لا مع احمد لا ايه عادي بس هالشي عادي שלום. שלום. مش عايفهم بجوالي لا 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 ولا اسمع مني اولا السعي ما عنوانه عالي مزاجه ومبسوط الا موتك يا مقهور وجهك وجه ناديني نسلني عالطول شوط ويلي والعالي سوي وعاليكم راح اعتبرك موجود وجهك وجه ناديني نسأل عفا وشوق ويلي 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 لا تهنك من اليوم انت وطالع ست الباب انت وطالع ست الباب ولا شيء ممكن نشوف الزعيم ملك المدينة الزعيم ملك المدينة هي ست انا ست انا هي ست انا ست انا قلبي برضو عندي حرة ملكك وانتي حرة تعصري عصير قلبي مراية ناشفة بس فيها بذرة بتحب الضمير قلبك بطيخة صيفي قرعة بطيخ في قرعة والبطيخ كتير قلبي انا مش شرايح جاي رايح من كتر التفكير فتح شباكي فتح شيشي الوقت قاضي مرشيشي قولي هتيجي ما تبكيش وما يدوش النور يا نسمة صيف جايبة طارة تعوض أكيد عالمي قلبي حركش في مزازة وانتي في اللذاذة ما بتهزريش قلبي بطولة انتصار
يتفهموا معايا يا قلب عيتكلم على وشه الحلو هعلم نمزي غلطة معلم عيكم في وضع وشوش أنا حنك بس إيجيبشن مليون بنت عاملني من شاشة غلط هتشوف رياكشن بنظرة وصية قلت حبيبتك البدني ساعديني لك ده مز وعجبني أيوة بنوتة بتعشقني ونفسها فيا ما ترشوا بس إني يا فيه اللي بيعمل الرهابي أنا حبة من كل أصحابي شلتنا عيال مطري وهيك بعيد سبب نشارك مع أي جهة نتعارك صنعتونا كمارك احنا ما بنجلي انتم مين انا مش عارفكم سيبكم فين انا لسه معكم اصلي فوقكم ومش شايفكم انا فوق في القمة سني صغير لكن بقطع وانا عسلية بمقامي فضة لكن تكتر معايا تخسر ما اسمعش ولا كلمة فتشني يا باشا فتشني تفضل ايدي كلبشني يلا انا عايزك تدشني وريني هتعمل ايه ما امسك فاضي ومش جنان حياتي عايشة بغتان وساعات هتبقى السبب ما تفكك مني يا بيه خد كشاف يلا يا ابن منطق لو هتخاف هنهين كرامتك تطلع مين عرفني نفسك عشان اشوف شغلي شغل الضرب شغال مشاكل لقيت القلب مبقتش عايل الحب مش متفائل بقيت جايب اخري حبك سيطر على مخي عالسرير هتتدخل انت وقعت الصحي وانا دايب فيكيدو مش عارف اعيش من غيرك في مرتاح سيبك نفسي وابنك وحبيبك غرقت صورنا نور ولا نار قلبك ما شافها انا على كتفي دقت حروفها انا منهار هاتوها اشوفها علشان ما اغيبش عليكم عند البابا ملكة ملوكها دبابة شرسة في جمالها جاذبة لا مش هسيبها علشان حبيبتي دي بيكو امسك وانا هعمل اعمال اسمه كلام بالزمان ليه انت دماغك وحشة ده ريموت التلفزيون انا يا زميلي ما باخدش ده يوم ما تنحش قدامك خلص ريموت التلفزيون شركة ديجيتال ساوند ديجيتال ساوند לקח שרימס? טוב.
לא יודע. מה יש? אינטרסנט, אבל לא בשביל... לא.